نرحب بكم مرة أخرى في حلقة جديدة من برنامجنا هذا الذي يتناول في كل حلقة من حلقاته قضية اجتماعية تستوجب الطرح. أحبتي، الحرية والإباحية، ما هي حدود الحرية وما هي قيود الانفتاحية والإباحية؟ هل على كل واحد منا أن يكون حرا في تصرفاته، في سلوكه، في تعامله مع الآخرين؟ داخل الأسرة كيف يجب أن يعلم الأب أبنائه على الحرية؟ وما هي حدود تلك الحرية؟ لهذا جئنا وإياكم نتحاور مع ضيفين كريمين. قبل أن نبدأ الطرح اسمحوا لنا نرحب بهم: الأستاذ الدكتور أحمد أنور، أستاذ علم الاجتماع، كلية التربية بجامعة عين شمس. سعيد أحمد أيضا ضيف جاءنا من اليمن، فليتفضل مشكورا التاجر والكاتب سعيد أحمد. بسم الله، أهلا وسهلا ضيفين الكريمين. أهلا سعادة الدكتور أستاذ سعيد، شرفنا الحقيقة يعني حضورك وسفرك للمشاركة في هذا البرنامج. الله يخليك دكتور أحمد، اسمح لنا نسأل الأخ سعيد أحمد عن شكل الحرية الذي يؤيده هو في بيته. يعني احنا نشتي جيل حر، يعني جيل ما بش قيود، ما بش انكماش، ما بش تعقيد في الداخل، لأنه الابن الصغير لما يتعقد يعني يكبر، يصير عنده مشاكل ويصير عنده حياة أحيانا، وأحيانا يطلع على أمور وهو كبير لا يعلمها ولا يعرف شيء إيش هذا وإيش هذا. فلما أنت تعطيه الحرية من صغره وتخليه يعني يتعلم ويتفتح على كل حاجة، يصبح عنده إلمام بكل الأمور الموجودة في الحياة الحرية وحياة العولمة التي الآن احنا نعيشها في هذا العصر. دكتور، هل حضرتك تؤيد ما يراه الأخ سعيد في أنه يجب أن يعطى الابن كامل الحرية داخل البيت حتى يعني ننشئ مجتمعا حرا قادر على التعبير؟ هو أي مجتمع في الدنيا لازم يبقى فيه كنترول على الحرية، يعني ما فيش حرية كده بلا ضابط. ما هو إذا كان لها كنترول يكون لها عواقب، يعني عواقب وخيمة وما تنفعش. يعني أنت لما تقول يعني حدود بينك وبين أبنائك ولا تقول لهم ما تعملوش كذا ولا لا تفعلوا كذا، هذا مشكلة. يعني احنا نبغى الابن أو البنت تتعلم كل ما يتاح لها من التعليم، ولكن في حدوديات يعني قليلة أنا أعتبرها، مش بالحجم الذي يكبره الدكتور. أنا أشتي الحرية تكون منفتحة مع الأبناء، تسمح لهم في مجال الكمبيوتر يعني يدخلوا على أي ويب سايت يحتاجوا هم أو يطلعوا عليه، أو يعني تفرقهم على الساتلايت أو على أي حاجة، لأنه أنت مجبرا يعني سواء عن طريق الانترنت أو عن طريق التلفزيون عندك في البيت أو عن طريق أصحابهم، فأنت المفروض يعني يتعلموا عندك في البيت ولا يتعلموش برا حاجة، يعني يتعلموها برا. هذه مشكلة كبيرة. الأستاذ سعيد يرى أنه يجب أن يمارس الأبناء في داخل الأسرة حرية كاملة وأن يترك لهم العنان. أنا مختلف معه. احنا نريد أن نتحاور الفكرين ونريد أن نسمع هذا الفكر وهذا الفكر. مع حضرتك. أنا أقول لك حاجة، مؤمن بالحرية ولكن في إطار ضوابط وقيود، لأن ما تتحول إلى فوضى. لا، ليست فوضى. يعني هذه إذا تركت أولادك يشاهدوا كل البرامج، ينشأ ابنك على الخبرة، وينشأ على التعليم وعلى الثقافة وعلى الاطلاع على كل حاجة. إذا كان هو يعني تجيبوا يعني مثلا أي حاجة يعملها تضربوه ولا تعمل له حاجة تقول له لا تفعل كذا تقيدوه، هذا التعقيد بأم عينه. هقول لحضرتك، أنت لما تعلمهم تقول لهم لا تتفرجوا اللقطة هذه، هذا مشكلة. تعقد الولد وهو صغير. يعني إذا كبر الولد وهو يعني وصغير تقول له تنهر وتقول له لا تعمل حاجة، إذا كبر يطلع أهبل، يوقف يعني يا أستاذ مالك يعني يوقف قدام البنت، بعدين البنت تقول له أنا أحبك وهو فاغر كذا ما يعرفش حاجة. فلازم تثقفه، لازم تثقفه. يعني الولد يصير عنده عقدة من الحبس والاضطهاد والنهر، ولا تفعل ولا تعمل. هذا مش كويس يا دكتور. أنا ما أيدش الكلام هذا، أنا أيد الحرية والانفتاحية. كلام حضرتك وتخلي أولادك ينطلقوا ويعملوا كل الذي يعني يشتوه. لا، كلام حضرتك في إطار أما يكون القنوات
والأقمار اللي بتتناول الموضوعات دي قنوات فيها ضوابط، لكن انت عندك ما بش قنوات الآن ما قنوات فيهاش اي ضوابط. يا دكتور القنوات كلها مفلوتة، يعني كل شيء فيها مفتوح حتى القنوات العربية. فكيف أنا أعقد أولادي وأعقد بناتي وأقول لهم لا تفرقوا، سكوا التلفزيون، قفل الريسيفر؟ هذا كلام فاضي. تتركهم يشاهدوا؟ نعم، خلوهم يتمتعوا كل شيء بالحرية. نعم، غيرنا خلوهم يعني يحسوا حياتهم. لازم يا المجتمع الامريكي معقل ما الحريه، دخل بالامريكي معقل الحريه. العربي. في مشكله عندهم دلوقتي بيناقشوها، يعني عايشين حياه السعاده مبسوطين في الشواطئ وفي يعني في كل مكان وفي الحدائق. احنا نشتي ننفلت زيهم، نتعلم، نشتي يعني نندمج في العولمه بكل ما تحمل هذه الكلمه من معاني يا استاذ. المجتمع الامريكي معقل الحريه الجنسيه بيناقشوا النهارده الاختلاط في المرحله الثانويه بين الاولاد والبنات. تعرف المدارس عندهم والجامعات مختلطه كلها مختلط. المرحله الثانويه نشأت لهم ظاهره اجتماعيه خطيره جدا بيسموها المراهقه الحامل. المراهقه الحامل فشكلت لهم مشكله خطيره جدا. لا ما توصلش الامور انها حامل ومش حامل. لا انا لو تجي المساله توصل لهذا انا اقتلها بالخنجر حقي هذا. يعني الفوضى مش فوضى يعني تقول لي حامل ومش حامل. لا أيوة. احنا نقول في حدود البيت والاسره، ما بش المدارس يعني. مش هتقدر تمسك. لا امسك انا لي ضوابط ولي طريقه مع ابنائي اني اعلمهم كيف يعني يتعلموا كل حاجه جميله. طيب دكتور، كيف يمكن ان تعطي ابنائك كل هذه الحريه التي تحدث عنها الاخ سعيد وتقابلهم بالخنجر؟ اذا تركت المسائل هتتحول الى فوضى. لا والمجتمع الغربي النهارده بيعاني مشكلات نتيجه لهذه الفوضى والاباحيه الجنسيه، مشكلات خطيره جدا. احنا لسه لحد دلوقتي احنا ما المجتمعات العربيه لسه لحد دلوقتي يا دكتور متحكمه في المساله. يا دكتور انا في قلبك اسمع. ما انا اقول لحضرتك الايدز مرض الايدز ده منتشر قد ايه في المجتمعات الغربيه بالنسبه للمجتمعات العربيه؟ انتشار رهيب. الاطفال غير الشرعيين مشكله. ولكن اذا كانت الامور يعني بالفوضى هذه زي ما قلت حوامل وكلام فاضي، هذا ما عندنا ايش الكلام هذا. يعني حرمه ثقيله عندنا البيت ولا بنت حامل بالخنجر هذا. هذا يعني دكتور، يعني نحن الذين نجني على أبنائنا حينما نعطيهم الحرية وبعد ذلك نعود نحاسبهم على النتائج التي كان يجب علينا أن نعودهم وهم أطفال وصغار وشباب ومراهقين. كان من الأفضل أن نعودهم نحن نربيهم على اتقاء الوصول إلى مثل هذه المناطق الخطرة. هو الأستاذ يعني توظيف الجنس ده مفهوم أن الجنس يستخدم مثلا في الأعمال الدرامية. يعني أنت عايز تعلم الشباب فنون الجنس او فنون مثلا الحب او ايوه نعلمهم بس بدون ما يقصوا حاجه، يعني يكون عليهم اندروير ولا حاجه عندنا والسنتيانات يكون على البنت ولا حاجه. ما بش يعني مره مفلوت الدعوه. لا احنا ما نشجع انهم يعني يخلعوا كل حاجه. احنا بس يعني قصدي حضن، عاطفه، حب، شوق، يعني يكون في اندماج كذا يعني حاجه. ايوه جميل. ده غير اللي انا بقوله. اللي انا بقول عليه بقى القضيه الاخطر وهي انك تترك الحريه فوضى. الآن الأغاني أصبحت تعلم الجنس. كيف الأغاني يعني مثلا أغنية روبي. أغنية روبي هذه أنا لا شفتها يعني يصيبني هيجان. أغنيات يعني هذه الأغنية حقت نانسي عقرم لما تقول ونص، يعني هذه تقطع قلبي من الداخل يا دكتور. أنا أشتي أعلم ابني يعني الصغير يتعلم كيف هذه يخرجها، كيف يثقف في الأمور هذه، كيف يعني يدلع البنت يراوشها. ما بش إنه أخليه يعني أهبل، ما ينفعش الكلام طيب. هذا. أستاذ سعيد اسمح لي دكتور، يمكن الأخ سعيد قال يعني إنه ربما هناك ما يثير الغرائز وما يعني يجعل الشباب يعني يعود للبحث عما يعني عن مخرج لهذه الغرائز. لم تعد القضية مقتصرة على منظر جنسي أنت تطالعه. يعني ربما يعني أنا الحقيقة في هذه الحلقة أتوقف كثيرا عند بعض المفردات ولم أعتد التوقف عند بعض الجمل، لكن لحساسية هذا الموضوع ويعني واحتراما لمشاعر الحضور والمشاهدين الكرام
يعني أستعيد بعض الكلمات قبل أن تخرج، لكن فعلا نحن نعاني من خطر مقبل يهدد الهدوء والاستقرار النفسي الموجود في داخل الشاب والشابة، خاصة المراهقين منهم والمعرضين للاستثارة. يمكن الأخ سعيد يعني فتح الباب أمام أولاده، لكن هناك هجوم غير مباشر بصور مختلفة يعني لتعليم أبنائنا وبناتنا الحرية في المشي، والحرية في الحركة، والحرية حتى في الرياضة وعلى الكرسي، ولا لا يا أخي سعيد؟ في كل حاجة يا أخي، في كل حاجة. يعني أنا يعني حينما أشاهد بعض الأغاني، وهذا في يعني أغنية هذا المرأة اللي مع الخيل هذه وش اسمها، أنا لا شفتها خلاص يعني يصيبني حالة غريبة وشعور داخلي غريب. يعني يا دكتور أنا لما أشوفهم هذولا حاجة يعني تخلي الواحد يجن، يعني يخرج عن طوره. حد يقول ان عبد الوهاب وعبد الحليم وام كلثوم دول ما بيلهبوش احاسيسنا نحو الحب؟ لا، هذا زمان زمان كانوا يلهبوها، كانوا يلهبوها الآن ما يلهبوش بدون فيديو كليب. طيب بدون التركيز يعني على المناطق الجنسية يعني الحساسة، يا دكتور وبدون أي شيء. يا دكتور أولا يعني أم كلثوم رحمة الله عليها وعبد الحليم والجيل الفني القديم هذا كانوا يحركوا زمان عند الناس الذي ما دخلت عليهم الحياة التطور والتكنولوجيا. الآن لو تغني أم كلثوم عندي ثلاث أيام وراء بعض ما حركت حاجة، لكن تجي روبي تغني في دقيقة أنا خلاص انصدق. طيب كلام ممتاز دكتور. يعني حضرتك تكلمت عن نقطة مهمة. الأغاني في السابق كانت تنادي وتحاور المشاعر، الأغاني الآن تنادي وتحاور الغرائز، وهناك فرق. عبد الحليم وأم كلثوم وعبد الوهاب ومحمد عبده وطلال وغيرهم لما تستمع إلى أغنيته تشعر أن هناك مشاعر عندك تحركت. نعم. مشاعر. نعم. الآن كل الأغاني ليست هناك أغنية تحرك مشاعرك إلا في القليل النادر. الفيديو كليب دكتور حضرتك تقول أنه إحنا أصبح اهتمامنا منساق ناحية الجنس، بدليل أنه بعض الأفلام والأغاني والفيديو كليبس الأجنبية يعني تظهر البنطلونات والشورتات ويعني وهي موظفة لخدمة العمل نفسه. لكن هناك اختلاف اجتماعي، وحضرتك أفهم وأعرف مني في هذا المجال. عندما أخذ هذه الصورة وأقدمها لمجتمع اعتاد على مشاهدة مثل هذه المناظر فربما لا يتأثر، لكن عندما أتي للمجتمع العربي المحافظ وأقدم له واحدة لابسة بنطلون جينز ضيق جدا وتيشيرت ولا مش عارف ايه وطالع منتصف الصدر وربع البطن و3/4 الأفخاذ، كيف أقدم هذه الصورة لمجتمع مختلف وأنا أريد أن أقحم هذه الصورة وأن أقيسها بنفس مقاييس المجتمع الغربي اللي حضرتك تكلمت عنه؟ أيوة، في حاجة اسمها دلوقتي ثقافة الجسد. العالم كله بيتكلم عن ما يسمى بثقافة الجسد. ثقافة الجسد دي بتسود العالم كله ومتركزة عندنا أكتر، لأن احنا غير مهيئين مجتمع لا عنده علم ولا عنده ثقافة سطحية دلوقتي. يعني الشباب اللي قاعدين قدامنا دول كلهم الثقافة عندهم ثقافة سطحية، ماشي ثقافة سطحية ابن الحلال. فدي أنا أكلمك يا دكتور، أنت تقول لي هم يبقوا جاهزين للتعامل مع الجنس. تقول لي اختلاف المجتمعات يعني يؤدي في النهاية إلى اختلاف المفاهيم والنظرة إلى هذه الصورة. المجتمع الإسلامي مجتمع يعني ربي على الفضيلة وعلى احترام جسد المرأة وعلى أن يكون هناك حدود لمثل هذه السلوكيات، وبالتالي لا أستطيع أن أطلب من المجتمع أن يتكيف مع مثل هذه الصور. لكن كيف في المقابل يجب علي أنا كأب أو كرب أسرة أن أربي أبنائي على التعاون مع مثل هذه الصور التي أصبحت مفتوحة؟ هل أمنعهم؟ هل أخذ الريموت كنترول؟ هل أجعل الفيديو موجود في الصالة؟ هل أجعل الإنترنت مفتوح؟ يعني ما هي الحدود التي يجب أن أجعل من خلالها أبنائي يتحركون في التفاعل والتعامل مع الحرية؟ أنا رأيي أنه بيبدأ في ضوابط. يعني تشفير القنوات اللي هي بتقدم الأفلام دي ضرورة لكل أسرة. ابني شرمان الآن عمره 6 سنوات، ما شاء الله عليه يعرف كل حاجة، يعني ما في حاجة تمر عليه كتاب السهل. شرمان هذا ينطنط من كل مكان، يابا يعلمني، يعني يعرف كل حاجة. يشوف القناة، يعني القناة الإباحية يقول لي يابا هذا القناة أنا أحبها وأخليه يتفرج عليها. يابا هذا القناة والله فيها زيادة، يعني زيادة يفسخون لا أندرويد. أقول له لا يا شرمان عيب الكلام هذا.
يعني واحيانا يعني اجي عند شرمان الاقيه في البيت يفتح الشفره لحاله، ما علموش، لحاله، واقعد اضحك انا وهو واضحك يا شرمان الله وانبسط معه. يعني درجه انه يعني شرمان ابني هذا يعني انا انبسط منه كثير لما اجي يعني اجده يعني يتفرج في الريسيفر لحاله ما اكلموش. كيف إذا نستطيع أن نتعامل مع مثل هذه الحالة اللي فيها شرمان يعني ربي على أنا شايف إن دي كارثة. في مسألة أخرى كمان، أنه نحن في تفاعلنا مع بعض وفي تعاملنا مع بعض عودنا بعض على أنه احنا نتعامل مع هذه القضية بشيء من الاهتمام، فأصبح عندنا شيء من الخجل أن نتحدث فيه بحرية. يعني أنا أستطيع أن أتحدث معك في كل القضايا الاجتماعية العادية دون خجل ودون تحفظ، بينما لو تحدثت معك في هذه القضية أنا دخلت في هذا الحوار وأنت عندك هذا المفهوم عني، وأنا دخلت هذا الحوار وأنا عندي هذا المفهوم عنك، فأصبحنا نتحدث عن القضية وكأنها شيء يعني لا يصح الحديث فيه. احنا اعطينا هذه القضية اكبر من حجمها، ليس لانه احنا يعني جيل متعلق بالجنس، ولا لانه احنا مجتمع متعلق بالجنس، احنا مجتمع ككل المجتمعات، والجنس غريزة يعني ممارستها ليس خطأ اذا تمت في ظل يعني ما جاء في كتاب الله وسنة رسوله عليه الصلاة والسلام، لكن تعاملنا نحن مع القضية تعامل غير سليم. لم نعود ابنائنا على الحوار في هذا الموضوع، لم نتعود مع بعض في الحوار في هذا الموضوع، ربما يعني لم يحدث أن تناولنا قضية الحرية الجنسية بهذا الشكل. نحن يعني حتى في البرامج الإعلامية نتناول هذه القضية بشيء من الحرية المقيدة، وبالتالي نتهم بعض بأن هذه القضية هي شغلتنا. هي ليست قضيتنا الأساسية، لكن هي من القضايا التي لا نجيد التعامل معها إلى الآن. الأخ سعيد نموذج من النماذج، هو لا يعرف كيف يتعامل مع أبنائه، هو يريد أن يعطيهم الحرية لكنه يعتقد أن هذه الحرية شيء من الصواب. هذا الصواب احنا بالغنا فيه. في المقابل هناك من اعطى ابنائه من القيود ما جعلهم يريدون الدخول في يعني ان يسبروا هذه الاغوار حتى يعرفوا ما هذا الذي يحجب عنهم. كيف يا دكتور نستطيع ان نجعل في توازن في المعادله؟ هو الاستاذ سعيد هو النموذج المتطرف الاخر. يعني مثلا لما تشوف الطفل الياباني والطفل الالماني في كنترول، في مواعيد للنوم. شرمان يعني شكلها ألماني لو تشوفها أنت. شرمان ابني الشعر أشكر حقه يعني حاجة جميلة والعيون خضر، لكن أنه ينام يعني الساعة 7 وهو راقد، 7 في الصباح أحيانا 7 في الليل، على حسب السهرة حقه على الريسيفر، يعني أحيانا على حسب الفيلم الذي يتابعه ينام ويصحى بدري، يعني ما يتأخرش عن موعد المدرسة. شرمان في الليل في النهار دكتور يعني في تربية صارمة. نعم يا دكتور، التربية الصارمة دي بتعد، انت عايز تعد ابنك لمستقبل شكله ايه؟ ده تتناقض تماما مع اساليب التربية اللي الاستاذ بيقولها، لان انت هتسيبه يتفرج، هتديله حرية، هيشاهد كذا كذا، ويكبر يطلع رجال، هيتحول يطلع وحش ازاي؟ نعم، يعني لازم انت تتعلم، لازم تفهم الناس الذي حولك، يعني تقول لهم يعني. وبعدين احيانا الضغط هذا يولد الانفجار يا جماعه. احنا ما بنقولش يعني طول عمري وانا اهبل وفاغر ولا اعرف حاجه، بعدين انفجر يعني زي القنبله، ما اقدر اصبر. لازم يتعلموا اولادك، لازم تعلم اولادك كل حاجه. يعلموا ثقافه علميه. انت عارف لا علمهم في البيت كل شيء، يعني جيب لهم مفايدات. أخطر من المخدرات على الشباب. لا يا ابني، لا أنت غلطان. يعني لمما يكونوا عايزين يدمروا مستقبل الأمة غلطان بيصدروا لها حاجتين، مخدرات وجنس. المخدرات ممنوعة منعا باتا وشرعيا أمام المجتمع، والذي يعني يشرب مخدرات يروح السجن. لكن احنا نتكلم عن حاجات مفتوحة لنا زي الكمبيوتر، زي الريسيفرات، القنوات الفضائية هذه الجميلة اللي جاي عليه ده مدمر للشباب. كيف؟ اللي جاي عليه مدمر للشباب. ايوه بس يعني هذا ممنوع. الشباب يشوفوا الحاجات يعني دي. انا لما اتفرج على فيلم اباحي ولا على اغنيه زي يعني شاكيرا ولا روبي ولا هذا، يقولوا لي الحكومه تعال السجن، ممنوع. لا مش حاجه ممنوع. ما بنقولش على ده. كل طيب ممتاز يا دكتور. اذا كل حاجه مفتوحه. كيف نواجه هذه الحريه دكتور وقد اوشك زمن الحلقه على ان ينتهي؟ هو احنا بنقول ان دور الاسره تضاءل الحقيقه. يعني لا نريد ان يشعر الاب والام ان دورهم اصبح يعني ممكن ان يقوم به اشخاص اخرين.
وهذه هي الكارثة التربوية الاجتماعية اللي بدأت تهددنا، أن الأب والأم يعتقد أنه خلاص الآن الإعلام يربي والمدرسة تربي والمؤسسات الاجتماعية تربي، لكن لماذا تخلى الأب والأم عن واجبهم تجاه ما تخلوش، هم الموضوع زي ما بنقول خرج من إيديهم. في مؤسسات أقوى بتمارس دورها، زي ما احنا بنقول اهو الولد قاعد قدام النت والدش والتلفزيون 16 ساعة، فبكل القيم اللي جايه له والمعلومات اللي جايه له من الوسائل دي، وبعدين بيروح النادي يتعلم، وبعدين مع صحابه بيتعلم. وليس هناك أيضا موجة مواجهة أخرى، يعني الطفل أو الابن يعني يتقبل ويتطلع ويتشبع بكل هذه المفاهيم الخاطئة، وفي المقابل ليس هناك من داخل الأسرة والمجتمع ما هو كافي لإعطاء هذا الشاب أو المراهق قوة ومتانة في مواجهة هذه الظاهرة أو هذا الهجوم. الأسرة بتقوم بدور، بس أنا شايف إن دي أقوى من دور الأسرة. رأي حضرتك طيب معنا مكالمة هاتفية، معنا عطية من إيطاليا. أخ عطية باختصار لو تكرمت. ألو. نعم. مساء الخير يا فندم. أهلا، مساء النور. ازيك يا أستاذ ماجد؟ أنا بس هتكلم على طول بسرعة في دقيقة، بس أنا يعني عاوز أقول حاجة مهمة جدا. اتفضل. إحنا قدام كارثة حقيقية اسمها الأستاذ سعيد. نعم. دي كارثة بكل الكوارث يا أستاذ ماجد. الأستاذ سعيد بيتكلم وبيقول لك انا ببيح وبخلي ابني يتفرج معايا. نعم. طيب انت حضرتك يا استاذ سعيد بعد 3-4 سنين ابنك شيرمان ده هيبقى عنده 19 سنين، ولو عندك بنت هل هتسيبهم يتفرجوا مع بعض؟ ده انت اب لابد ان تحاكم. وشكرا للمداخله يا استاذ ماجد. شكرا جزيلا، شكرا جزيلا. هذا الاخ المتحامل، يعني احنا نقدر حماسه ونعتذر اذا كان هناك بعض التجاوز اللي ربما تزعجك، لكن هي ليست موجهه لشخصك الكريم. انت على راسنا. انا ما اختلفتش مع الاخ. انا طيب اذا يا دكتور حضرتك ترى ان مفهوم الاستاذ سعيد احمد انما هو مفهوم يبث الإباحية الجنسية بالضبط، ويفرز لدينا جيل غير مدرك لما هي حدود الحرية وما هي حدود الإباحية في الجنس. بالضبط كده. يجب أن يكون هناك قيود في تعامل الأبناء مع العولمة ومقتضيات العولمة. بالضبط. الدش، الفيديو، الانترنت جاءنا بكوارثه ومفاهيمه. أصبح الآن الطفل أو الابن أو المراهق يتعامل مع كل هذه المفردات وهو معرض لأخذ مفاهيم خاطئة حول هذه القضية، وبالتالي فإن على الأسرة، على الأب وعلى الأم، أن يوضحون للأبناء كيف يجب عليهم أن يرفضون الغلط من أنفسهم. لا يستطيع الأب والأم أن يراقب الأبناء دائما، وحضرتك استشهدت بأن هناك بعض الأبناء وصل بهم الأدب والأخلاق إلى أنهم هم يرفضون هذه الأشياء ويشفرون القنوات. نحن جميعا نطالب المجتمع أن يقف أمام الهجوم الذي لا يقل خطورة عن المخدرات، هذا الهجوم الذي يستهدف عقول شبابنا وبناتنا لكي يفرز جيل مولع ومتعلق بالجنس ويترك العطاء والإنجاز والنجاح. دكتور، أنا باسمك أنادي كل من هم يحملون فكر الأستاذ سعيد للتخلي عن هذا الفكر، وأن يعيدوا النظر مرة أخرى في تربية أبنائهم على الحرية الصحيحة وعلى الاطلاع القويم الذي ينتهج المنهج الإسلامي السليم. دكتور، اسمح لي باسمك وباسم السادة الحضور، باسم السادة المشاهدين، أن نطلب من الأستاذ أسعد أن يعود إلى شخصيته الحقيقية، هذا أسعد الحسن الذي مثل أمامنا دور صاحب الفكر. هاتف مرحبا، شرفتنا. إذن أحبائي، في نهاية هذه الحلقة نرجو أن نكون قد أعطينا بعض هذا الموضوع بعض اهتماماته، لنقول بعض ما أردنا أن نقوله. إلى أن نلتقي في الحلقة القادمة، استودعكم الله وتصبحون على ألف خير.